الا عندك مشكل ديال الجمع في الكوزينة ديالك و le plan de travail ديما encombré، جبنا لك الحل: les accessoires ديال les bouteilles، ديال range-épices، ديال range-couverts. هادو parmi les accessoires الضروريين في la cuisine، فيهم بزاف ديال les modèles. نجيو على النوع الاول، range-épices، كيكون soit coulissant مع les caissons، généralement كيدار حدا l'évier ولا حدا la plaque de cuisson. اللي حدا la plaque كنديرو فيه bien sûr les épices، واللي حدا l'évier كنديرو فيه القراعي ديال nettoyage. هكذا كن encastrer و كلشي لداخل في الكوزينة وما كتبقى حتى شي حاجة محطوطة لنا فوق من الطبلة ديال الخدمه. فيهم الموديل الثاني، هاد les range-épices، بحال les range-épices اللي كيجيونا في les tiroirs، كيكون الموديل ديالو بحال range-couverts، كينقص علينا في le prix، en même temps كيبقى utile في الخدمة ديالو. و la tendance الكبيرة في 2025 هما les cuisines minimalistes اللي كيجيو simples، raffinées، وما كيكونش les éléments بزاف محطوطين في الطبلة ديال الخدمه. هكذا كتعطيك l'envie تدخل الكوزينه، ومنين كتكون طيب كتحيد عليك la charge mentale. كانت معكم سكينة الادريسي من هابنها، وتابعونا في الفيديوهات الجايين.